السلام عليكم. في هذا الفيديو نهضروا على ال artificial intelligence و les applications تاوعها. في هاد الفيديو نهضروا en général c'est quoi l'intelligence artificielle qui a créé l'intelligence artificielle و les branches اللي كاينين في l'intelligence artificielle كتخصص. اوكي. Premièrement, avant de commencer, نهضروا على مؤسس l'intelligence artificielle. Bon, John McCarthy, avec le team تاعو. Mais المؤسس السما تاع le terme intelligence artificielle ou bien الاسم تاع l'intelligence artificielle يرجع لفضل جون ماكارثي اللي في 1955 قاد فريق تاع بحث في الانتيليجنس artificielle. وفي سنة 1956 داروا المؤتمر الشهير وبيان الكونفرنس تاع دارتموث، اللي هي معروفة جدا بالنسبة للمتخصصين في الانتيليجنس artificielle. من 1956 أصبح الانتيليجنس artificielle أصبح تدرس كتخصص يعني، وتجرى فيه أبحاث ومقالات وكتب إلى آخره. واليوم حنا حنديرو تعريف تاع الانتيليجنس artificielle. What is artificial intelligence؟ كاين ربع تعريف think like people. أول تعريف يعني صناعة روبوت يحاكي دماغ الإنسان، يفكر بالطريقة اللي يخمم بها الإنسان. deuxième définition c'est think rationally. مش معناتها يعني الروبوت راح يخمم بطريقة عقلانية وين يقدر يرومبلاسي الإنسان في المصانع، في المستشفيات، ما يكون عنده عمل محدد برك، ما يقدرش يكون محاكي لدماغ الإنسان 100%. ديجا المستوى إنه حنايا نفهمو دماغ الإنسان 100% مازال ما لحقش ليه لو موند. ألوغ ما تقدرش تصنع روبوت وانت ماكش قادر، ما يقدرش الإنسان يصنع روبوت يحاكي الدماغ تاعو وهو مازال ما فهمش 100% كيفاه يخدم لو سيرفو تاعو. اوكي. Troisième définition, c'est build robots mais act like people. يعني عنده يدين كراين يتحرك بنفس الطريقة اللي يتحرك بها الإنسان، يقدر يدير سبورت، يقدر يدير يعني يتحرك بنفس flexibility تاعو تشابه للإنسان في الحركة. act rationally مش معناتها يعني ما يهمنيش أنا عنده يدين ولا رجلين ولا l'essentiel يقدر يديبلاسي ويدير لي طاش تاعو المخصص ليهم. بالنسبة لهادو لي ديفينيسيون سكي براتيك سي هذا think rationally act rationally، باسكو هنايا يعني نستخدم الآلة في الخدمة تاعي، دير لي دي طاش وين نعوض الإنسان في ديك لاطاش سيتو. لهنايا هذه هي المستقبل، هذه هي البحوث، هذا هما الهدف تاع الإنسان في الفيوتشر، أنه يخدم روبوت يحاكي الدماغ تاعو، يحاكي الحركة تاعو بدقة. ما نقدرش نهضروا على الانتيليجنس ارتيفيسيال سون بارلي دو الين تورين، اللي هو وضع قواعد باه يحدد اسكو لا ماشين هذه انتيليجنت و نو. هنايا نشوفو ان اكزامبل، باغ اكزومبل هنايا عندنا انسان قاعد يتحاور مع انسان وماشين، اسكو قادر يدير لا ديسيزيون وينها لا ماشين ووينها الانسان الاخر اللي راه قاعد يهضر معاه. إذا حصل له التباس معناته هذيك لا ماشين راهي انتيليجونت. مي إنه لا ماشين تكون قادرة تحاور لازم توفروا فيها بعض النقاط اللي هما أولا natural language processing. هاد لا ماشين باه تكون انتيليجونت أول حاجة لازم تكون قادرة أنها تفهم لو لونغاج، أما دير تحليل للهضرة والكلام تاع الإنسان وتقدر تفهمه. knowledge representation يعني هاد لا ماشين قادرة كي تكون اون ديسكسيون معاها قادرة هذه لا ماشين تحافظ تكون في نفس الإطار، تهدر في نفس الإطار. باغ إكزومبل إذا هدرت معاها في لو سوجي تاع الميديسين راح تقعد تهدر في لا ميديسين، ما تروحش للفوتبول ولا سوجي آخر، تسما تقعد مركزة في الميم سوجي. automated reasoning كي تكون مع حوار مع هاد لا ماشين، اسكو هاد لا ماشين قادرة تجاوب على أسئلة، تحل الأسئلة، دير كونكلوزيون و في لو ماشين ليرنينغ اسكو هاد لا ماشين قادرة تتعلم. تسما مثلا باغ إكزومبل نتا درت معاها حوار، الغدوة يكون حوار آخر، يعني هذا الروبوت إنه قادر إنه يتعلم مهارات جدد وقادر يتعلم إنه يحاور الإنسان بطريقة مختلفة في ظروف جدد. نقولو هنا الskills تاعو قاعدين يتطوروا وهاد لا ماشين قادرة إنها تتعلم.
الكمبيوتر فيجن هاد لا ماشين اسكو قادرة أنها تشوف حوايج دير ديتيكسيون تاعهم تشوف دي زوبجي دير لا ديتيكسيون recognition أوكي، سما هنايا هاد لا ماشين عندها القدرة أنها تحاكي لا فيزيون تاع الإنسان. الروبوتكس يهتم أكتر شيء بالحركة تاع هذا الروبو اسكو قادر يتحرك بسهولة. هاذو النقاط هما لي soft skills تاع لا ماشين تاع الانتيليجنس artificielle. كاين تقسيمات عدة par exemple من بينهم هذا التقسيم اللي يقول بلي الانتيليجنس artificielle لازم يكون فيها soft skill تاع الماشين ليرنينغ soft skill تاع natural language processing تاع la vision speech أوكي، سما هاذو دي soft skills. الإنسان اللي يختص راح يختص في وحدة من هاذو. حنايا اخترنا أننا نهتمو بالماشين ليرنينغ وبلا فيزيون با أورديناتور، ما يقدرش الإنسان يلم جميع الsoft skills راح يختص في وحدة منهم أو على الأكثر 2.